السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم غادي نقدم لكم الطارت او سيترون، طرطة الحامض، طريقه سهله وكتجي بنينه. كنحتاجو علبه ونصف من البسكوي ديال الشاي، علبه الحليب المحلى، واحد ياغورت بدون سكر، حامضه، عصير حامضه. اول حاجه كنبداو نطحنوا البسكوي حتى نحصلوا على طحين لين. كنذوبوا الزبده تقريبا كأس عنبه مع مرش، بس مع مرش. كنزيدوها على البسكوي ديالنا، كنبقاو نخلطو حتى كنحصلو على قوام اللي يكون كيتجمع. فاش كنجمعوه باليد كيتجمع. من بعد كناخدوه كنديروه في المول اللي غنحضروا فيه طرطة الحامض. كنحاولوا نقادوه بهذه الطريقه وندفعوا عليه مزيان باش تشدنا الزبده والبسكوي. من بعد ما قديناه غنعملوه في الفران واحد 5 دقائق باش تشد لنا الزبده مع البسكوي. دابا نمشيو نحضروا الكريمه ديالنا. كناخذوا الحليب المركز المحلى، كنزيدو عليه ياغورت مسوس، وشي 3 معالق كبار ديال عصير الحامض. كنخلطوا العناصر مع بعضياتهم حتى يتمازج لنا الخليط. من بعد ما كنخرجوا البسكوي ديالنا من الفران كنبداو نصبوا عليه الكريمه ديالنا.
كنحاول نقادوها بالتساوي. بعد ما قديناها كنعملوها في الثلاجه تبرد لمده ساعتين تقريبا. وهنا زينتها وهي طاقة سيترون ديالنا واجده. طريقه سهله كتجي زوينه. شكرا على المشاهده والى الفيديو القادم بحول الله.